لو واحد اتعرض في تربيته لأهل بيخوفوه بربنا من العذاب الدائم لما يغلط، كأن الأهل استعانوا دايما بفكرة إن ربنا هيدخلنا النار وهيعذبنا وهيعمل فيك مع كل غلطة بيعملها في أي تعامل مع الأهل أو مع أي حد، فيتكون جوه الطفل كده وهم درسوه لنا في العقيدة اسمه وهم الإله المتربص. الإله المتربص ما بيحبنيش، اللي قاعد لي على الوحدة ده مش حد بيحبني. فلو ده كبر جوه الطفل يشعر بعد ما يقوى انه مش عايز يقرب من اله اتزرع جواه انه عايز يعذبه. عشان كده في البارنتنج بيسموها السيطرة المتطرفة. لو قعدت كل شوية أخوف الطفل بعذاب ربنا لو غلط أي غلطة. وهنا سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام يقول لنا من أشهر الأحاديث اللي تربينا عليها عشان نكون فكرنا تجاه ربنا. قال لما قضى الله الخلق، لما ربنا خلق الناس وقضى يكون في بني آدمين، لما قضى الله الخلق كتب كتابا فهو عنده فوق العرش مكتوب فيه إن رحمتي سبقت غضبي. فلما البني آدم يغلط هيفكر إزاي يصلح غلطه مع أمله في رحمة ربنا، مش إن ربنا سبحانه وتعالى يحب إنه يعذبه على الغلط ده. فلو تربى الشخص بالطريقة دي يطلع بعد ما يقوى كده ويستغنى ويكبر عنده نفور من الإقبال على الله اللي متربص له على غلطات. طبعا ده فكرة خاطئة. تعافيك الذاتي اللهم أنت من صل هذا وسلم الألم وبارك على الاجتماعي سيدنا محمد إن وعلى الشخص آله ده وصحبه يجي وسلم. يعتذر لك. كمل. ازيكم لأن حبايب الشخص قلبي، اللي عاملين ممكن ايه؟ يا يكون رب تكونوا أذاك بصحة أو وفي رفضك احسن حال. أو جايلكم انتقدك في فيديو بشكل جديد ويوم جارح جديد، أو كل طاقة ايجابية، كل شغل في شغل ورغاوي كده من اللي قلبنا يحبها. ان شاء الله باذن الله متاكده ان هو يعجبكم وينور رضاكم. اهم حاجه كده يا ست الكل الاستعانه بالله ونصلي على الرسول، وان شاء الله باذن الله ربنا هيعيننا على مهمات يومنا وعلى المجهود اللي احنا بنعمله كل يوم، وربنا يا رب يجازينا كل خير على كل حاجه حلوه احنا بنعملها في بيتنا ومع اولادنا ومع ازواجنا، اللهم امين. خدتنا في دوكا بقى كده يا بنتي يا جيهان، ومش عايزه بقى تقولي انت بتعملي ايه كده يا بنتي يا جيهان. تعالوا بقى كده يا حبايب قلبي اقول لكم انا بعمل ايه. اللهم صل على النبي. انا اليوم ده طبعا كان الغدا بتاع بعد الروتين اللي انا عملته معاكم القعده وكده. بصراحه ما قدرتش ان انا اغسل المواعين بتاعه الغدا، ما اعرفش كده جالي هبوط كده وحسيت ان انا بجد فصلت. فقلت خلاص هم هيطيروا، لا يا بنتي يا جيهان مش هيطيروا، سيبوهم كده للصبح، الصباح رباح، وان شاء الله باذن الله كده تقومي ربنا يعينك وتعمليهم. طبعا انا سبتهم لتاني يوم. اختكم بقى يا بنات ما كانتش عارفه تنام، بجد والله العظيم مش كنت عارفه انام. طبعا حاسه ان انا ورايا مسؤوليه في المطبخ. طبعا اول مره يعني مش بتحصل معايا كتير ان انا اسيب المواعين كده بتاعه الغدا او بتاعه العشاء كده واسيبها في المطبخ. فقلت ايه خلاص كده انا هنام واتكل على الله واصحى الصبح بامري اللي اول حاجه هعملها هدخل على المطبخ. فعلا يا بنات صحيت في اليوم ده بدري. طبعا انا مظبطه نفسي ان انا عايزه اقوم، ورايا حاجات محتاجه اعملها قبل ما ابدا اليوم بتاعي. قمت كده اول ما صحيت الصبح استعنت بالله وشغلت شويه قران حلوين وفتحت الشبابيك بتاعتي، وكان اولادي وزوجي كانوا لسه نايمين. دخلت على المطبخ مسكت حبه المواعين كده بتاعوتي. كنت طبعا اللي هو اليوم ده اللي قبل ده يعني يوم المواعين ده، اليوم اللي انا نزلت معاكم فيه الفيديو بتاع القعده، كان عندي نص فرخه كده طلعتها عملتها، وعملت بطاطس غاموس وعملت رز وحمدنا ربنا والحمد لله. دي بقى المواعين اللي كانت فايضه منهم بصراحه. واللي حله الصغنونه دي كنت عامله فيها مفشر للاولاد. فاتكلت على الله كده وقمت دخلت على المطبخ على طول زي ما انتم شايفين. قلت بقى اما اعمل المواعين بتاعتي واعمل البوتاجاز. انا طبعا كنت لسه هعمل غدا، بس قلت لا انا هعمل بوتاجاز عشان حتى يجي لي نفسي ان انا ايه اعمل غدا. بصوا بقى يا بنات، حبيبه قلبي وروح قلبي ام كيان الغاليه على قلبي، ربنا يا رب يديك كل حاجه حلوه انت بتتمنيها. حقك عليا ما تزعليش مني، انا والله نسيت اخواتي كتير من غير ما اذكر اسمهم اليوم اللي انا قلت فيه اسماء. وانا بصراحه ما بحبش ان انا احكي في موضوع الاسماء دي عشان خاطر في ناس كتير غاليه على قلبي، ما تزعلش مني. حقك عليا يا حبيبه قلبي. ومعايا مديحه جديده معايا في القناه، ومعايا فاتن، معايا ناس جميله قوي قوي قوي. انا عايزه ابقى اجيب ورقه كده واكتب كل اسامي الناس اخواتي وحبايب قلبي اللي بيعلقوا لي دول عشان خاطر مش هنسى اسمهم. ومعايا ام ملك، ومعايا ايميلات كتير بالانجليزي، ومعايا ام محمد كتير، معايا ناس كتير قوي بصراحه ربنا. فحقكم عليا حقكم عليا. واي حد زعلان مني حقكم عليا، والله العظيم انا مش اقصد ان انا اقول حد او ان انا ما اقولش حد. انا ببقى بنسى والله ساعه التسجيل ده بالذات، الواحد بيبقى فيه كلام كتير محضر ان هو يقوله وبينسى. ناس كتير بتبقى طالبه مني حاجات وبنسى. فحقكم على راسي من فوق، ما تزعلوش مني، انتوا اخواتي واصحابي، وانا عارفه ان انتوا عمركم ما هتزعلوا مني ابدا. ربنا يا رب يدوم المعروف ويدوم المحبه ما بيننا يا حبايب قلبي. ولو وراكي اي حاجه بقى يا ست الكل، انا جايبه لك فيديو كده كله رغاوي وكله صابون. يا رب بقى كده تكبروا بخاطري وتدوسي لايك كده قبل ما تخرجي من الفيديو، وتشتركي في القناه يا حبيبه قلب اختك لو انت اول مره تشوفيني. وان شاء الله باذن الله محتوى القناه يعجبكم وينور رضاكم.
وباذن الله كده نكبر اكتر واكتر بيكم يا حبايب قلبي، بفضل ربنا طبعا ثم حضراتكم معايا. ربنا يا رب يرزق كل مشتاق بما يشتاق، اللهم امين يا رب العالمين. ويا رب يجعل سعاده الدنيا تحت رجليكم وبين ايديكم يا حبايب قلبي. ويا رب كل واحدة نفسها في حاجة ربنا يحققها لها ويديها لها وبزيادة وأكتر ما هي عايزة كمان. ما كانش معايا في البوتاجاز الا العينين دول بس، كان نزل عليهم كده طرطيش زيت، فكانت عاملة حتت كده سمر، فقلت اما اشيلهم كده اغسلهم، وخدت بقى الحاجات السمرة اللي هي بتبقى فوق العين دي كلها بتاعت العيون كلها، قلت اما اغسلهم. بس بقيت العيون بصراحة كانت بيضة وما كانش فيها اي حاجة، فقلت ايه بلاش بقى اجهد نفسي، لان انا كده كده لسه هعمل غدا، وبعد الغدا همسكه تاني اللي هو همسحه، ولو في اي حاجة تانية هعيد عليه. بس انا بهول نفسي كده الموضوع عشان خاطر اعرف اقف في المطبخ يا بنات. اليوم ده بقى كنت همشيها كده، كنت اعمل مكرونه سباكيتي. اللهم صل على النبي. اليوم ده طبعا اللي هو النهارده الاربع يا بنات، انا بسجل معاكم الفيديو من الاربع، وان شاء الله ينزل لكم الاربع، وانا مصوراه النهارده الاربع باذن الله. فالنهارده بقى الاربع يا بنات، المفروض ان احنا بقى بكره السوق الخميس، فقلت بقى انا همشيها النهارده كده اي حاجه. يعني يوم الاحد جبت سمك، ويوم الاثنين جبت سمك، ويوم الثلاث عملت نص الفرخ. فقلت النهارده بقى ايه هنعمل مكرونه سباكيتي، وهقلي بطاطس، وعندي بيض، وهشتري حادق كده، وهنمشيها والحمد لله، وكلنا واتغدينا، واللهم لك الف حمد والف شكر. طبعا انا بسجل معاكم الفيديو ده دلوقتي، انا كده خلصت الغدا واتغدينا والحمد لله، وغسلت كمان المواعين بتاعه الغدا. فقلت يا دوبك كده ان انا اسجل معاكم الفيديو عشان خاطر ايه الحق انزله لكم يا حبايب قلبي في ميعادنا. يا رب كده الفيديو يكون عجبكم، ويكون محتوى القناه كله عجبكم، ودايما كده مشرفيني ومنوريني بتعليقاتكم الجميله. وانا بتشكركم بجد في الله على تعليقاتكم وعلى لايكاتكم وعلى كل حاجة وعلى اشتراكاتكم. بجد انا بتشكركم جدا جدا، وانتوا على راسي من فوق. وطبعا بشكر كل حبايب قلبي، وبرحب بكل حبايب قلبي الجداد اللي معايا في القناة. طبعا يا حبايب قلبي شرفتوني ونورتوني وكترتوا عيلتي بوجودكم معايا. ربنا يا رب كده يجعلنا دايما في الزيادة، ويجعلنا دايما كده سند لبعض، واللي عنده معلومة يقولها للتاني. وحبايب قلبي اللي معايا في القناة كلكم على راسي من فوق، كلكم أكبر دعم ليا. كلامكم وكومنتاتكم ليا بجد أكتر حاجة بتخليني أنا أقوم أصور وأتشجع كده وأفتح الكاميرا وأشارككم كده معايا كل يوم اليوم بتاعي. طبعا يا بنات أنا مش ده بس اللي بعمله في اليوم، أنا بعمل حاجات تانية كتير قوي، بس طبعا أنا ما ينفعش إن أنا أعمل لكم ده كله في فيديو واحد. فطبعا أنا لو طولت الفيديو عن كده طبعا هتزهقوا مني وهتتخنقوا مني، وأنا عايزة كل حبايب قلبي كده ما يزهقوش مني، ونبقى إيه حلوين كده مع بعض. فبحاول على قد ما اقدر اجيب لكم الحاجه اللي انتوا هتتشجعوا منها، اللي يا ست الكل هتخليكي كده تقومي تاكلي بيتك اكل او مطبخك، وان شاء الله باذن الله ربنا كده يعينكم ويقويكم. ما تنسوش بقى حبايب قلبي الدعوه كده لاخواتنا المستضعفين في كل مكان، ربنا يعينهم ويقويهم ويحوش عنهم البلاء والغمه اللي هم فيها يا رب، اللهم امين. اكتر حاجه احنا المفروض نعملها معاهم الدعاء، احنا مش معانا غير الدعاء يا بنات ليهم. ادعوا لهم كتير بالله عليكم، ربنا يفك كربهم ويزيح همهم، اللهم امين يا رب العالمين. احنا في نعمة كبيرة قوي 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 يا بنات، فلازم نحمد ربنا كتير قوي عليها. اللهم لك الف حمد والف شكر على كل نعم ربنا اللي هو مديها لنا. طبعا كانت اختي وحبيبة قلبي معايا كده، كانت جديدة معايا في القناة، كتبت لي كده كومنت بتقولي انا مهما البس ومهما اعمل ومهما اعمل في نفسي، جوزي مش شايف ده، دايما شايفني وحشة، دايما بيتكلم عني كلام وحش، دايما بيشتكي لاخواتي، دايما انا في نظره مش حلوة مهما اعمل، وبيعرف عليه حريم كتير، بيتكلم عليه حريم كتير. تمام. وهي مش عارفة تعمل ايه. فبصي كده يا قلب اختك، انا ممكن رديت عليكي في التعليق وهرد عليكي تاني يا حبيبة قلبي. خلي عندك ثقة في نفسك، خليكي دايما عندك ثقة في نفسك، خليكي دايما بتجملي نفسك عشان نفسك، خليكي دايما بيتك نظيف عشان خاطر انتي نفسيتك تبقى مرتاحة، عشان خاطر انتي بالك يبقى مرتاح. وانتي لو قادرة تكملي على اللي انتي فيه ده الله يعينك بجد، الله يعينك، والله يكون في عونك، وربنا يجازيكي كل خير عشان خاطر اولادك وعشان خاطر بيتك ما يتخربش. بجد يعني لو انتي اللي انتي بتقوليه ده كده ومستحمله وصابره، فربنا يعينك ويقويكي، مش هقدر اقولك اكتر من كده. وانتي خلي عندك ثقه بنفسك كبيره جدا، خلي دايما بيتك نظيف عشان انتي محتاجه ان انتي تشوفيه نظيف، عشان احنا نفسيتنا تبقى مرتاحه. خليكي دايما مهتمة بنفسك عشان نفسك، خليكي دايما بتضحكي، خلي دايما الضحكة على وشك، ما تزعليش نفسك، ربي عيالك وحاجي على عيالك، وكلي واشربي، ولو انت قادرة تكملي على اللي انت فيه ده فالله يعينك، مش هقولك غير الله يعينك بجد. الله يعينك على اللي انت فيه. خلصنا بقى كده المطبخ، والمطبخ بقى زي الفل، قلت ايه التواليت بتاعنا يا بنات كده عزكم الله مش كان نظيف بصراحة، مش كان نظيف. كنت اللي هو بقوم كده اغسل القعدة على السريع واغسل الارضية، بس بصراحة ما كانش نظيف.
والبنات كنت عامله لهم حنه من اول امبارح، فجم بقى يغسلوا الحنه، بصراحه لطشت في الحوض. فقلت لا، انا هفضل مكسله على الحمام لغايه امتى؟ طالما انا معايا وقت ان انا اعمل حاجه تانية قبل ما ابدا في الغدا، اتكل على الله كده واستعين بالله وادخل على على الحمام واغسله كده غسله كويسه. لان بجد من اساسيات البيت يا حبيبه قلب اختك المطبخ والحمام. طول ما مطبخك وحمامك وقدام شقتك كده السلم بتاعك نظيف، كده بيتك كله نظيف، كده الدنيا عندك رايقه وسهله. الدنيا كده يا حبيبه قلب اختك سهله ومش مستاهله ان شاء الله. على قد بقى ترويق السراير، على قد بقى ان احنا نسوي الركنه، نسوي القعده، نكنس الارضيه، نمسح البلاط، حاجات كده كلها خفيفه. يعتبر اتقل حاجه الحمام والمطبخ والسلم بتاع البيت، لان بجد دي اكتر حاجات تدل على نظافه الست اللي موجوده في البيت. فربنا يا رب كده يديكم الصحه ويديكم العافيه، وتفضلوا كده تعملوا وتعملوا احلى حاجه في بيوتكم. مش عارفه يا بنات المرايه بتاعتي دي بصراحه اسمرت فجاه كده ليه، فعايزه بامر الله كده اخلي زوجي يغيرها لنا، يجيب لنا واحده تانية غيرها. فباذن الله كده ان شاء الله خليه يغيرها لنا، عشان خاطر دي اسمرت خالص بصراحه. فمسكت بقى كده المرايه ومسكت الحوض بتاعي كده غسلته، كان بصراحه ملطش حنه كتير قوي يا بنات. فخليته كده بسم الله ما شاء الله زي الفل. حطيت كده شويه صابون مواعين وشويه بريكس كده يا بنات، وجبت بقى السلكه اللي هي البلدي بتاعتنا دي، وحطيتها كده فوق ورا في الاسبونشه. ومسكت بقى الحمام بتاعي كله كده بقى ايه السيراميك كله، بصراحه ما كانش هينفع بالمقش، لان السيراميك بتاعي الموف اللي تحت ده بيبقى مجير، فلو انا عملته بالمقشه مش هينضف. شايفين لو تاخدوا بالكم انا قربت لكم الكاميرا خالص اهي، اللي السيراميك الموف ده عايز يدعك كده دعكه كويسه، دعكه محترمه كده، عشان خاطر يبان فيه النظافه كده، وبجد احس ان هو نضيف. مش ان انا ايه اعمل كده واصور وخلاص، لا، يبقى تعبي كده بفايده. مش ان انا اعمل بالمقشه والحمام يبقى مش نظيف، لا. بصراحه انا مش بحس ان هو نظيف غير بالعمله دي كده. فقلت لا، المقشه دي مثلا لو هو نظيف كده وانا بعيده عليه، او ان انا ايه بعمل البلاط كده، انما السيراميك بالذات الموف ده ما بينضفش غير بالاسبونشه والسلكه البلدي بتاعتنا دي يا بنات. فاستعنت بالله بقى كده ومسكته بقى كده بسم الله ما شاء الله، اخلي الحمام بتاعي كله كده زي الفل. فلو انت بقى الحمام بتاعك مش نظيف او عندك اي حاجه مش نظيفه، يلا استعيني بالله، يلا وحطي كده الفيديو بتاع البت جيهان قدامك، وان شاء الله باذن الله هيشجعك وهينشطك يا ست الكل، وهتعملي كل حاجه انت نفسك تعمليها بامر الله. ده يا بنات بفضل ربنا علينا، مش بفضل اي حاجه تانية والله. فاستعينوا بقى بالله كده، وان شاء الله ربنا هيعينكم وهيقويكم بامر الله. بجد والله يا بنات احسن حاجه في اليوم بتاعنا كده ان احنا نصحى بدري. الصحيان البدري ده اكبر انجاز، اكبر نعمه. بص تحسي كده ان اليوم بتاعك لسه بيبتدي معاكي، تكوني انت عملتي حاجات كتير جدا، وتحسي ان اليوم لا، ده اليوم بتاعي لسه بيبتدي معايا، لسه يعني انا لسه في اول النهار. فربنا يا رب كده يعينك وتقومي يا حبيبه قلبي. لو انت مش بتصحي بدري، لا قومي كده، حاولي على قد ما تقدري اصحي لو ساعه واحده بس بدري عن الميعاد اللي انت بتصحي فيه. صدقيني الساعه دي هتفرق معاكي جدا جدا جدا. جربي بس كده يوم واحد. كده كده يا بنات الدراسة داخلة علينا، وكده كده غصب عننا هنصحى بدري. فربنا يا رب يعين كل أم على حالها، ويعين كل زوجة على أولادها وعلى زوجها وعلى بيتها، اللهم آمين يا رب العالمين. ربنا كده يعينكم يا بنات، وتبقوا كده قد المسؤولية، وتفضلوا كده تعملوا في بيوتكم وتخدموا عيالكم وتخدموا أزواجكم، اللهم آمين يا رب العالمين. دايما كده يا بنات نسبح كتير، نستغفر كتير، ندعي ربنا كتير، وإن شاء الله بإذن الله ربنا يستجيب مننا كل دعوة إحنا بندعيها. ويا رب يا حبايب قلبي كل اللي بيتمنى حاجة ربنا يحققها له، ويبعد عننا الناس المؤذية، الناس الحقودة، الناس اللي ما بتحبش الخير لحد. ربنا ما يجمعنا بيهم لا صدفة ولا ميعاد، اللهم امين يا رب العالمين. ويا رب يجعل كل دعوة انا بدعاها لكم من نصيبكم، ويكون لكم نصيب فيها، اللهم امين يا رب العالمين. انا والله مش بعتبركم مجرد متابعين، مش بعتبر ان دي مجرد قناة شغل، لا، انا بعتبركم اخواتي، لان انتوا فرقتوا معايا جدا جدا جدا. طبعا الجردل ده حطيت فيه شويه بريل وشويه بريكس. ومسكت بقى كده الحيطه دي، الحيطه دي بصراحه مش كان فيها اتساخ او اي حاجه، هي والشباك كده كان مليان تراب. طبعا يا حبايب قلبي سامحوني على الاضاءه بتاعه الجزء ده، لان طبعا الاضاءه بتاعه الشباك ضاربه في الكاميرا بتاعه التليفون، فبتبقى الاضاءه مش كويسه كده زي ما انتم شايفين. فحقكم عليا كده يا حبايب قلبي الاضاءه هتظبط معاكم دلوقتي. ولو انت بقى يا قلب اختك كده لسه معايا لغايه دلوقتي في الفيديو، اوعي تنسي اللايك لاختك حبيبتك، عشان خاطر الفيديو كده يرتفع بالصلاه على النبي، واليوتيوب كده يقترحه على اكبر ناس ممكن. وان شاء الله باذن الله كده ربنا ما يضيعش تعبي على الفاضي ابدا، ولا يضيع لكل واحده تعبها او كل واحد تعبه ابدا يا رب. وربنا يدي كل واحد على قد مجهوده وعلى قد تعبه، ويدي كل واحد كده اللي هو بيتمناه.
وبجد لكل مجتهد النصيب. اجتهدي يا حبيبة قلبي في أي حاجة أنت بتعمليها، في أي شغلة أنت بتشتغليها، وصدقيني ربنا عمره ما هيضيع تعبك على الفاضي أبدا، صدقيني. اجتهدي وتعبي وراعي ربنا في كل حاجة انت بتعمليها، وان شاء الله بإذن الله هتبقى ربنا يصلح لك الحال بصي وهيرزقك بخير كل حاجة انت بتعمليها. انما لو عملنا الحاجة كده تقضية واجب، واللي هو شقلب وقلب كده في اي حاجة احنا بنعملها، صدقوني يا بنات احنا اصلا مش هنبقى راضيين. ربنا يا رب يرضى عنكم ويرضى عننا. فعاملوا ضميركم كده في كل حاجة انتوا بتعملوها، في كل خطوة انتوا بتخطوها، مع حتى البني ادمين اللي حواليكم. راعوا ربنا، عاملوا ربنا، عاملوا ضميركم في كل حاجة، وان شاء الله باذن الله الدنيا تمشي والدنيا تبقى احسن. حطيت بقى كده هنا يا حبايب قلبي شويه اللهم صل على النبي فلاش. كان في بس ايه اتساخات بسيطه كده هنا، فقلت ايه اما ادلق كده عليها شويه فلاش. بصراحه الحمام معايا مش بيلم اتساخات او حاجه، لان انا ايدي فيه على طول. يعني العمله اللي انتوا شايفينها دي بعملها مثلا كل اسبوع، مش بسيبها كده كل شهر، لا كل اسبوع بصراحه يا بنات. وكل يوم بقى اللي هو ايه احط كده شويه مسحوق في القعده من جوه الحوض الارضيه بتاعه الحمام. انما بقى العامله اللي هي الحيطان والسيراميك بتاع الارضيه كده والتواليت من كل حته والحوض ده كله كده بعمله بصراحه كل اسبوع. فانت رتبي نفسك كده يا قلب اختك، كل اسبوع كده امسكي الحمام بتاعك اعمليه عامله معتبره كده، وتعالي كل يوم بقى مشي كده بالمقشه اللي هي الارضيه القعده الحوض، عشان خاطر يا حبيبة قلب اختك مش توصلي حاجتك كده للمرحلة ان انت تبقى حاجتك كلها مليانة اتساخات وتتعبك انت وانت بتيجي تعمليها. لا، هتيجي تعملي حاجة كده هتعمليها في ثواني غمضة عين كده، هتكوني مخلصة كل حاجة انت بتعمليها. ليه؟ لان انت ايدك في حاجتك على طول، ايدك في حاجتك اول باول. طبعا الجردل بتاع المسيح ده مش كان نظيف معايا، فقلت اما امسكه بقى كده بالمرة وانا غرقانة مية كده اما اغسله. طبعا انا بتشجع بجد بيكم ومعاكم، طول ما انا فاتحه الكاميرا كده ببقى عايزه اعمل حاجات كتير قوي، بس بصراحه ما بحبش ان انا اطول عليكم الفيديو، عشان خاطر حبايب قلبي واخواتي كده ما يزهقوش مني. همسك بقى كده الارضيه بتاعتي يا بنات، هدعكها كده دعكه كويسه بالمقشه بتاعتي، وهنمسح بقى الارض وننشفها، والحمام معانا هيبقى زي الفل، والمطبخ كده معانا بقى زي الفل، ونبتدي بقى يومنا كده بقلب جامد. وربنا يا رب كده يعيننا على كل حاجه احنا بنعملها. ويا رب كده الفيديو يكون عجبكم، يكون نال رضاكم. ولو عجبكم بقى يا حبايب قلبي مش تنسوا كده الكومنت القمر اللي زيكم، واللهم صل على النبي ولايك الجميل من ايديكم الجميله يا حبايب قلبي. انا بستنى الكومنت بتاعكم من فيديو لفيديو، اوعوا كده تبخلوا عليا بالكومنت القمر اللي زيكم وكلامكم الجميل اللي بيجبر الخاطر. ربنا يكبر بخاطركم بحق ما انتوا بتجبروا بخاطري بكل كلمه حلوه انتوا بتكتبوها لي. ويا رب كده تكونوا استفدتوا من فيديو النهارده، ولو استفدتوا منه بقى يا حبايب قلبي اكتبوا لي كده في الكومنتات، وان شاء الله باذن الله اعمل لكم فيديوهات احلى واحلى بامر الله. وطبعا يا بنات انا مسحت الباب الخشب بتاع الحمام كله، واشوفكم في فيديو جديد ويوم جديد. اسيبكم في رعايه الله. يلا يا حبايب قلبي مع الف سلامه.